الشخير وكيفية التخلص منه. يجب أن نمنع هذا. إن شخيرك أيقظني طوال الليل. أنا متعبة ولا أستطيع تحمل أكثر من هذا. سوف أذهب إلى النوم في غرفة الضيوف. في الليل لا يكون المشخر صديق أحد. فعلى الرغم من أن الشخير يعتبره البعض مشكلة تافهة ومضحكة، لكنه في الحقيقة ليس تافها ولا مضحكا، فهو يؤذي صحتك. وأغلبنا يعلم أن الشخير هو صوت شبيه بصوت الاحتكاك يحدث عند استنشاق الهواء، وقد يقوم المشخرون في كل ليلة بإصدار هذا الصوت العالي بمئات المرات، وغالبا فإنهم يدهشون بغير تصنع لهذه الضجة التي تحدث ليلا. إن الشخير مشكلة معروفة، وكلما تقدمت بنا السن زاد الاحتمال أن تصبح من المشخرين. فحوالي 45% من البالغين في الولايات المتحدة يشخرون في أي وقت من أوقات نومهم، بينما 10% منهم يشخرون في الليل. وعملية الشخير تحدث بنسبة أعلى من الرجال من النساء، قد تصل إلى الضعف. والمشخر المثالي هو رجل زائد في الوزن متوسط السن. ويختلف الشخير باستخدام جهاز وحدات السمع بدرجة عظيمة عما يطلق على أعلى صوت وأمقته الشخير الجهوري. إذن فما هو سبب الشخير؟ يحدث الشخير عندما يحدث انسداد جزئي في ممر الهواء العلوي، الذي يؤدي بدوره إلى اضطراب في تيار الهواء في الحلق، الذي يؤدي إلى اهتزاز والأنسجة المحيطة للوزتين. وهذا الاهتزاز هو الذي يصدر صوت الشخير. فمجرد أن نغفو ثم نستغرق في النوم العميق، فإن عضلاتنا تتراخى باضطراد، وما أن تتراخى عضلات سقف الفم واللسان والحلق، حتى يبدأ ممر الهواء العلوي في الانكماش والضيق. وفي النهاية فإن الحنك الرخو واللهاه والنتوء المتدلي في مؤخرة سقف الفم قد يستقران على مؤخرة الحلق، وبذلك فإن مرور الهواء يصبح أكثر صعوبة. وفي أثناء هذه العملية فإن الشخير يزداد ضجة. وإذا أصابك البرد وأصبحت ممرات الهواء الأنفية مغلقة، فإن هذه الحالة قد تتسبب في حدوث تشخير. فعند انغلاق ممرات الهواء الأنفية وزيادة التنفس، فإن هناك احتمالا كبيرا لانكماش ممر الهواء العلوي. وعلى هذا فهناك بعض الناس يشخرون عندما يصابون بالبرد فقط، والآخرون يشخرون نتيجة الانسدادات الناشئة عن الحساسية والتشوهات وإصابة الأنف والحويصلات والزوائد اللحمية، أو عندما يكون الشخص تحت تأثير مسكنات طبية أو كحولية. أما في الأطفال فإن الشخير يمكن أن ينتج عن تضخم اللوزتين أو اللحمية. إن إعاقة النوم المتكررة التي غالبا لا يدركها المشخر تسرق الطاقة التي يحصل عليها من النوم المريح، ونتيجة لذلك فإنك إذا شخرت فإنك قد تستيقظ في الصباح وأنت ما زلت متعبا، أو أنك تعاني من الإجهاد خلال النوم. الشخير قد يؤذي صحتك. وعلى مدى السنين فإن الشخير يظل من أكبر الأشياء المقلقة، كما أنه مصدر معروف للنزاع بين الأشخاص. ولكن حتى عهد قريب لم يكن ينظر إلى الشخير أنه تهديد للصحة، لكن اليوم تغيرت هذه النظرة، فالشخير لم يعد مشكلة تافهة. فالأطباء الآن وجدوا أن الشخير الليلي يؤدي أحيانا إلى ارتفاع ضغط الدم ومشكلات صحية. وعلى الرغم من أنه نادر الحدوث، إلا أن هناك حالات مهددة للحياة تدعم بالتوقف التنفس الانسدادي أثناء النوم قد تحدث للمشخرين. وعندما تحدث هذه الحالة الخطيرة فإن مجرى الهواء ينغلق تماما مدة 10 ثواني أو أكثر. وفي هذه الحالة فإن عملية التنفس لا جدوى منها، حيث أن الهواء لا يدخل إلى الرئتين في هذه الحالة. ويستيقظ هواء الناس الذين يصابون بتلك الحالة من توقف التنفس أثناء النوم لفترة قصيرة مع كل حالة لانسداد الهواء. لذلك
فإنهم يستعيدون حالة التنفس العادي عندما يستيقظون، ثم يستغرقون في النوم مرة أخرى. وقد تكرر هذه الحالة من 50 ل100 مرة كل ساعة طوال الليل. وفي كل حالة من هذه الحالات قد يحدث فيها انسداد للتنفس، فإن مستوى الأكسجين الدم في الفرد قد يتناقص. وعند تكرار هذه الحالة فإن مستوى الأكسجين المتناقص يؤثر على الجسم كله، مما يؤدي إلى اضطرابات خطيرة قد تؤثر على إيقاع ضربات القلب، حتى إنها قد تؤدي إلى الوفاة. ما الذي يجب أن أفعله للتخلص من الشخير؟ ونتيجة لهذه المعلومات الجديدة عن تأثير الشخير العكسي على الصحة، فإن الأطباء يبحثون بجدية عن وسائل للقضاء عليه، ولهذا فقد أتيحت بعض وسائل العلاجية الجديدة. وعلى سبيل المثال، فالناس الذين يشخرون بطريقة معتدلة، فإن بعض الاقتراحات التي سنذكرها لكم الآن قد تكون كافية بالنسبة لهم. وأما أولئك الذين يشخرون بصوت عالي كل ليلة، فإن وسائل علاجية أخرى تلزمهم، ومنها الجراحة. أولاً، معتدل الشخير. إذا كنت من هذه الطائفة، فإن بعض الاقتراحات اللازمة لك هي كالآتي: ارفع رأس السرير الذي تنام عليه 15 أو 20 سنتي. ابتعد عن المهدئات والأقراص المنومة والعقاقير المهدئة الهيستامين قبل الخلود إلى النوم. انقص وزنك، ويجب أن تطبق هذه القاعدة إذا كنت زائد الوزن فقط، حيث أن الشخير غالبا ما يكون مصاحبا لأصحاب الوزن الزائد. ولكن إذا كان وزنك طبيعي أو كنت نحيفا، فإن إنقاص الوزن في هذه الحالة قد يكون مجديا لحل مشاكل الشخير. نم على أحد جنبيك أو بطنك. أما إذا كنت تشخر فقط عندما تكون نائما على ظهرك، فإنك تستطيع حياك الجيب في ظهر البيجامة لكي تضع فيه كرة تنس مثلا، فإن ذلك سوف يساعدك كمذكر رقيق لكي تنام على أحد جنبيك فقط. وهذا الحل البسيط قد يكون هو كل ما تحتاجه للتخلص من مشكلة الشخير. أخيرا، تقبل الشخير. أما إذا كنت تشخر دائما وبصوت مرتفع بغض النظر عن وضعك أثناء النوم، ولا تكفيك تلك الاقتراحات السابقة، فإنك في هذه الحالة تكون في حالة شخير خطيرة، وتحتاج للمساعدة من جانب الأخصائيين. وطبيبك قد يحولك إلى أخصائي الأنف والأذن والحنجرة، حيث أن الفحص في هذه الحالة يجب أن يشمل تفاصيل دقيقة لحاجة الأنف والحلق. وإذا كان هناك أي دليل لوجود حالة توقف التنفس أثناء النوم، فإنك قد تحتاج لتقييم أكثر دقة. والدراسات التي تجري لبحث حالة توقف التنفس أثناء النوم تتم في معاملة خاصة، حيث تتوافر الأجهزة اللازمة التي تدلنا على طبيعة وشدة تلك الحالة، والتي تؤدي إلى القلق أثناء النوم. العلاج الطبي للشخير يتضمن تثبيت قناع خاص على الأنف أثناء ساعات النوم، وهذا القناع متصل بضغط هواء، وفي أثناء الليل فإن هذا الضغط تمتد الهواء تحت ضغط أعلى من الضغط الجوي، وبذلك يتم التغلب على ضيق واسترخاء الأنسجة التي تحدث الشخير. ويطلق الأطباء على هذه الطريقة اسم الضغط الإيجابي المستمر لمنفذ الهواء. وعلى الرغم من أنها عملية غير مناسبة، كما وأنها مزعجة نوعا ما، حيث أن الضغط تصدر صوتا مزعجا، لكنها غالبا ما تسبب راحة سريعة من الشخير. ولعلاج حالة الشخير الشديد، فإن التدخل الجراحي قد يكون مطلوبا في هذه الحالة. ففي الأطفال قد يكون استئصال اللوزتين واللحمية مناسبا، ولكن في البالغين فإن التدخل الجراحي في الأنف لإزالة الانسداد قد يحل المشكلة. ولكن عندما يكون التدخل الجراحي في الأنف غير مناسب، فإن هناك عملية جراحية أخرى يمكن إجراؤها، وهما اثنتان. الأولى
هي طريقة ثابتة لإيقاف الشخير ومنع حدوث حالة توقف التنفس أثناء النوم. أما الأخرى فإنها جديدة ولكنها مبشرة لعلاج الشخير، وأفضل عملية للشخير ولحالة توقف التنفس أثناء النوم هي ثقب القصبة الهوائية. وكما يدل الاسم فإنه يتم عمل فتحة في الناحية الخارجية للحلق، ويتم تثبيت أنبوبة على شكل حرف التي الإنجليزي في القصبة الهوائية، حيث تظل في الرقبة باستمرار تحت مستوى صندوق الأحبال الصوتية. وأثناء النهار يتم غلق الفتحة الخارجية في مقدمة الحلق، وبذلك تستطيع التحدث والكلام بطريقة عادية. وفي الليل يتم فتح الأنبوب، وبذلك تسمح بمرور الهواء خلال الفتحة في القصبة الهوائية، وبذلك يتم تجنب انسداد الجزء العلوي من الممر الهوائي. وعلى الرغم من أن هذه العملية تؤدي إلى شفاء تام لعملية الشخير وتمنع التنفس أثناء النوم، إلا أنها تعتبر الملجأ الأخير. وبالإضافة لعملية ثقب القصبة الهوائية فإنه يوجد تدخل جراحي آخر للشخير تم اكتشافه في اليابان من عدة سنوات ماضية، وهو ما يعرف بعملية تجميل اللهاة أو الحنك والبلعوم. وتمثل هذه العملية من حيث المبدأ عملية شد بشرة الوجه، حيث أنها عملية تجميل داخل الرقبة في الجزء الخلفي للحق، حيث يتم إزالة الأنسجة المتراخية والزائدة، وبذلك تؤدي إلى ممر هوائي ملائم غير مسدود.